نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عندما ينظر المسلم بعين البصيرة وعين الإنصاف وعين الحق، وينظر إلى أهمية اجتماع الكلمة ووحدة الكلمة، ويرى أثرها على المستوى العام وعلى المستوى الخاص، ويرى أن هذا الدين راعى مثل هذه الأمور التي فيها يعيش الناس العيشة الهنيئة المطمئنة التي بها سعادتهم في الدنيا وفي الآخرة. وما كانت مثل التصدعات والتفرقات التي تحصل بين الناس والتشتت في الآراء وفي الأخذ ممن يؤخذ منهم بكلمة سواء تجمع ولا تفرق، وتصلح ولا تفسد، وتبني ولا تهدم. عند ذلك يدرك المسلم أن هذا الدين هو الدين الصح، الدين الذي أسس مثل هذه الأمور في مجتمع المسلمين، ويعلم أن المسلمون فيما بينهم تتحد كلمتهم وتؤخذ كلمتهم ممن يؤخذ كلمتهم من أصحاب الرأي وأصحاب الكلمة الذين لهم أثرهم على المستوى الخاص وعلى المستوى العام. ومثل هذه الأمور أيها الكرام، أن المسلم يعلم أنه ليس مخرجا من الفتن إذا استحكمت والبلايا إذا ادلهمت، وكذلك يعرف إلا أن يكون هناك وحدة الكلمة فيما بين المسلمين والتزام الطاعة. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر في مثل هذه الأمور وبين عليه الصلاة والسلام ما فيه سعادة المسلم وما فيه نجاة المسلم، عندما قال الله جل وعلا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وألف بين قلوبهم، كما قال جل وعلا. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر في سنته صلى الله عليه وسلم ما يؤكد مثل هذه المسألة المهمة في جمع الكلمة وتوحيد الكلمة ووحدة الصف، وكذلك عدم الخروج على ولاة الأمر، أو كذلك عدم الأخذ برأي الإنسان بنفسه، بمعنى أنه يأخذ برأي نفسه ويترك رأي غيره، أو يرى أن نفسه الحق وغيره الخطأ، مع أن هناك من نصبهم ولي الأمر، وممن تؤخذ منهم الكلمة، وممن يصدر عنهم، سواء من هيئة كبار العلماء أو العلماء الراسخين الثابتين الذين لهم أثرهم ولهم كلمتهم. والنبي صلى الله عليه وسلم راعى هذا الشيء بكل ما تعنيه كلمة مراعاة وحدة الصف والتزام الوحدة وبناء المجتمع فيما بينهم على كلمة سواء فيما بينهم، حتى يعيشوا في أمن واستقرار ورخاء وسعادة وطاعة لله جل وعلا وطاعة لرسوله صلى الله عليه وسلم، وكذلك وحدة للكلمة مع ولي أمرهم وإمامهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يسدد منا القول، وأن يأخذ بنواصينا إلى البر والتقوى، ونسأله جل وعلا أن يحفظ لبلادنا أمنها واستقرارها ورخاءها، وأن يوفق ولاة أمورنا لكل خير، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول.